جاءت اجواء رائعه، الامن معنا قايم بدوره كما ينبغي. كيف راهي الاجواء المباراة قبل المباراه؟ اجواء المباراة راهي فيها شوية حماس، باش حنا ننظموهم ونحيو الفوضى. شكرا اخي. معنا احد المناصرين. اخي، ممكن سؤال الحصة فقط؟ ريقل خويا ريقل، راني هنا ريقل. رانا نشوفوا فيك راك متحمس ورايح باش تشوف المباراة، هل هذا لحب اللاعبين وحب كرة القدم او ماذا؟ نكذب عليك خويا، انا ما على شكون راهو يلعب، انا جيت نديفولي في ستاد صاحبي، انا وين نشوف الغاشي راني ثم، تطبع نحب الهول خويا. يعني راك جاي دير مشاكل، ماك جاي تشوف كرة انت القدم. تقول هكذاك، انا نسرق في ستاد، نغني، ناكل محاجب، انا كلش خويا في ستاد. نعم. défouler خويا. شكرا اخي على هذا الحوار. معي كذلك مناصر اخر. هذا المناصر ربما عنده راي اخر. كيف راي الاجواء؟ الاجواء راهي طالعه والطقس والشمس، والله غير اليوم نهار تاع partie بحقها واش رانا نربحوا، بصح يرحم بابك تفضل. والصحافة تتعبوا كمان، عندكم شوية معرفه تروندي les services يرحم بابك. نعم، تفضل. عندي ticket انا واختي الى ندخل. شكرا، هذا ماشي من مهامنا. نعم. على حباب. نعم، معنا العنصر النسوي، هذا شيء يشرف. اختي، تي جابوك ولا جيتي ولا حبيتي تجي الملعب؟ انا جيت، جابوني، حبيت نجي ونهدي اهدائي لماما وبابا وكاع اللي نحبهم. نعم، شكرا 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 شكرا. معي كذلك نعم، من هنا عبد الكريم، حقرونا. اجواء خياليه، اجواء رائعه، اجواء ممتازه. حقرونا. اجواء ممتازة من هنا من ملعب مصطفى تشاكر، ارضية 5 جويليا، كذلك مدرجات عنابه. وش نقول لكم، هذه الاجواء. عبد الحفيظ، انا في الاستماع راك تشوف الاجواء، صور غنية عن التعريف، صور غنية عن التعريف. اليك الخط. جماعة، على بالكم الخرطة اللي دبرتها لكم تدخلوا بها اليوم 2 4 4 5 وثلاثة les supporters. شيخ، وانا وصاحبي نلعبوا à gauche ولا à droite؟ انتوما ما تلعبوش، انتوما تريحوا في ال banc de touche. شيخ، عندي عام ما لعبتش، انا ما لعبش. بركة في غاشي يده. Laisse tomber، m'énerve. هيا يا جماعة، activez ونا راكم تشوفوا راح نبداو. تلقى واش حط روحو هذا l'entraîneur؟ هذا حسب روحو مورينيو ولا اريغو ساكي. السلام عليكم. عليك السلام ورحمة الله. مرحبا بكم. صح. واش راك، لاباس؟ لاباس، الله يسلمك. الحمد لله، ولا غير لاباس. انا قلت تجوا تفطروا بالك معانا ولا؟ يعطيك الصحة، ولا غير دوك فطرنا في الطريق. يا بصح. هو فطرنا زوج سوايع قبل الماتش، ما كاش كيف. صحتكم صحتكم. نقول لك حاجه، ان شاء الله يهبلوا بقرة. ان شاء الله يهبلوه بال bloc، هذاك الحجر تاع التيمم هذا. غاشيد غاشيد غاشيد. واش وقيلا سحقيتنا؟ Bien sûr، على بالك اليوم ماتش مزير والطلعه راك تعرف كيفاش. ايه. شوف معاه. D'accord، اسمع، كيما تفاهمنا. C'est normal، حقك تديه. ايوا. حقك نقول لك تديه. حاجة، كي تلعب في طلعة رابح. اسمع، الصباط هذاك ما حبش يجيني، والله ما على بالي. راك لابس في زوج à gauche. قول والله. ونزيد لك حاجة، نصفرها في السما، البيناتي في السما. يعطيكم الصحة، مالك نتكل عليكم. راك رابح. كيف؟ والامانة juste مور الماتش. إيه، كيف؟ ايوا، هذاك هو الصح. نتكل عليكم. ما تخممش. يعطيكم الصحة. بسلامة. هاي ومن بعد. بسلامة. كاينة حاجة صديقي، نص نص. علاه؟ كيف علاه؟ في la touche، الحجر، الصبابط، البيادن كاع فوق راسي. ياك جبت ال casque، اسكت اسكت. قول والله جبت لي كيف؟ ال casque. في الكابا. قول والله. هيا روح، يعطيك الصحة. الوقت نبداو. روح، عم يستناو فينا، روح. معليش معليش، بصح دوكا تيك ونقاليزي. معليش معليش، بصح دوكا تيك تيك ونقاليزي. هيا l'arbitre، هذه خدمة هذه. هيا شوفنا هنا. اسمع، ما تجيش تهضر معايا هكا، ونزيد نقول لك ما تزيدش تقول طلانين هذه، يعني هضرت معك هذه الاولى هذه الثانية. واش فهمنا قبيلات قبل ال partie، ماشي قلنا مريقله وكلش. يا حبابك، هذه équipe عندك تايا دير وصفق، انا نماركي، انا نماركي لك. اني جاي اني جاي تاني. تقلقوش ما تقلقوش، دوك تيك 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 ونقاليزي. رشيد اطلع، tu marques، tu marques un but، un but. Oh là là، laisse tomber. معليش معليش، دوك تيك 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 وكاليسي. وانتوما تخزروا فيا. هيا نوضوا تشوفيو. انا بزوج نوضوا نوضوا، عييتوني. وراكي رايحة عاودي ولي. 3 ب 10000، 3 ب 10000، 3 ب 10000. 70. حجر واحد 3 ب 10000. قول يا قليل، قول يا قليل. سليمان. كيلو بطاطا ب 10000. قول. هكذا ماشي خير. انت حبيت تلعب بال football. قول يا قليل.